Salam alaikum wa rahmatullah. Bon, c'est avec plaisir que je vais présenter le contenu de la chaîne d'Yali. Inch'Allah concernant les applications AutoCAD, Covadis, Topogène. Et je vais essayer de partager le maximum possible des informations باش يستافدوا الناس اللي في الدومين ولا اللي مقبلين عليه soit les étudiants les stagiaires ainsi que les débutants. في نفس الإطار غادي نشوفوا الدسان ديال لي بلان بورناج لي بلان كوتي بلان بارتاج plus que les dossiers techniques اللي فيهم mise à jour morcellement copropriété etc. En parallèle غادي نشوفوا معاهم les calculs comment réaliser les calculs يعني ديال les dossiers techniques l'alignement cheminement les rayonnements gisement et distance هادشي كامل غادي نشوفوه في les dossiers techniques. Bon, هذا الفيديو j'aimerais bien انني ندير quelques commandes قبل ما نبداو الديسان ديال لي دوسيي. هنا ديجا عندي واحد فيشي اوتوكاد حددت واحد ليسباس اللي غادي نبقى نجرب فيه لي كوموند باش يبانوا لكم. غادي نشوفي واحد ليشيل. بون pour choisir l'échelle ديال الديسان كدير Covadis 2D échelle de dessin وهنايا tu vas choisir à quelle échelle اللي غادي تخدم بيه في l'espace dessin ديالك 200. Je vais dessiner. Ok, enregistrer fichier, enregistrer ou bien غادي نديروها manuel contrôle S bureau ندير فيه واحد تيست enregistrer. فوالا هنا كاينين هنا لي كوموند ديال لوتوكاد ديجا كيكونوا في الانستالاسيون ديال لوتوكاد وهنايا لي كوموند ديال الكوفاديس. بالنسبه لي كوموند ديال لوتوكاد عندنا هنا لي كاين دروات كاين بولي لاين. غادي نمشيو مع لي كوموند لي بلوبار اللي كنستعملوهم غادي نخدموا بهم. فوالا نديرو لين بالنسبه الا بغيتي لا لين ديالك تكون دروات يعني كدير F8. F8 هي لورتو اللي هي هادي. فوالا مود اورتو. هنايا ما كتحكمش في لا سوري انها غادي تمشي في اي اتجاه بغاتو عندك غير تخدم يعني في واحد لو سونس. فوالا غادي نعاود une autre polyline une autre ligne. فوالا هنا باش نشوفوا لا ديفيرونس بين لا لين و البولي لاين هنا غادي نديرو ميم شوز. فوالا بالنسبه لا لين يكريي لك لا لين بين واحد البوين حتى البوين الاخر صافي وكيبدا اون اوتر لين. واخا انت كتكمل الخدمه ديالك كوم كوا راه الي كونتينيو مي هو كياخذ لك من بوين حتى البوين. فوالا باغ كونطخ بالنسبه للبولي لاين كيبقى يعني من البوين كاع لي بوين اللي عطاتيه كيليهم لك في بولي لاين واحد كيخليه لين واحد. داكوغ بالنسبه للبولي لاين الا كنا كنديسينيو واحد لاسيت نخليه ليبر باغ اكزومبل هاد لا ليميت هادي اي بغيت نرجع على بروميير بوين سوفي انني ندير سي اونطري غادي تفيرما ليا البولي لاين باش ما يتعاودوش لي دوني ديال هاد لو بوين. فوالا دوطخ كوموند نبقاو في بولي لاين. هنايا الا بغيت كوبي لوبجي او بيان je fais effacer plusieurs objets بلا ما نشير الافاسي غادي نكليكي على الكوموند ديال افاسي غادي نكليكي على لوبجي ديالي غادي ندير بوطون دروا راه مشى. اي كوموند كليكيت عليه كتكليكي على لي زوبجي اللي عندك مثلا هنايا كتكليكي على لي زوبجي اللي عندك او بيان كتطبق الكوموند بحال وكدير بوطون دروا صافي كدار ديك لا كوموند. هنايا غادي نديرو باغ اكزومبل décalage غادي نديكالي باغ اكزومبل ب 0.4 فوالا
كدير لا كوموند ديال الديكالاج كتعطيه شحال بغيتي الا كانت ديجا عندك كدير غير اونطري او بيان بوطون دروا باش يعاود ياخذ لك نفس العبار اللي ديجا عطيتيه. فوالا غادي ندير 1 متر او بيان 0.3 اونطري، غنكليكي على لوبجي ديالي نعطيه اين اتجاه، واش بغيت يديكاليه ليا لداخل يعطيني داك الديكالاج لداخل ولا يعطيه ليا على برا. غادي نكليكي على برا باش يدير ليا الديكالاج على برا. داكوغ. كوا دوطخ بالنسبه لهنايا ايشيل ديبلاسي بلوتو غنديرو ديبلاسي. بور ديبلاسي لي زوبجي بزاف ديال لي زوبجي او بيان واحد فيهم راه غادي نكليكي على كلشي، غندير بوطون دروا غادي ناخذهم للبلاصه اللي بغيت. وهنايا كنتحكم بلا كروبج. باغ اكزومبل بغيت ناخذ هاد لي زوبجي من هنا حتى لهنا، راه عندي هاد لا كروبج كاينين لي بارامتر ديالو اللي هما هادو. كدير بوطون دروا فوق هنايا كدير بارامتر. فوالا هنا لي بلوبار انا كنخدم بالاكستريميتي بيربونديكولار، كتخدم بالبروش باش ما يعطيهش ليك بعيد، كيخليك ديما قريب لداك ليسباس اللي انت خدام فيه. انترسيكسيون بروجي، انترسيكسيون و ليكستنسيون او نودال. هاد نودال كتفيدك بزاف ملي كيكون عندك لي بوين. فوالا غادي نجربو. عندنا مثلا هاد لو بوين نقدر نديرهم ايشاب، نديرهم بان اوتر كولور فيغ باغ اكزومبل. بون باش انني نديسيني اون بوليلاين بين هاد لي بوين غندير بوليلاين، ها هو كيعطيها لك اوتوماتيكمون. وإلا مشيت تاني وي البوليلاين او بيان لين كيعطيه لك باكستريميتي، كيعطيك لو كوين. كاين دوطخ بارامتر باغ اكزومبل ميليو، باش انني نزيد لو ميليو ديال هاد البوليلاين ها هو. فوالا بون هادو كيتحكموا لك في التحركات اللي كدير بالنسبه للديسان ديالك. ايشاب باغ اكزومبل هنايا جو في اجوستي، يعني بغيت نقطع غير واحد لا بارتي، واحد البوليلاين باغمي هاد لي بوليلاين كلهم اللي ديجا عندي. غنكليكي على الكوموند ديال اجوستي، غنكليكي على البوليلاين فيرمي ديالي، غندير بوطون دروا، غنعاود نكليكي غير على لا بارتي اللي بغيت اجوستا ليا. باغ اكزومبل غادي نعاود ميم شوز. داكوغ. هنا روتور، الا بغيت ندير روتور نقدر ندير حتى كونترول زد. فوالا غنرجع للور. دوطخ كوموند ريكتانجل، هنا راه باين بغيتي ندير ريكتانجل، راه كتعطي غير البروميي بوين و دوزيام بوين. هنا بالنسبه لارك غندير اون ارك كتعطي 3 بوين. بارفوا كيكون عندك ديسان كتبغي بعض المرات كتبدا بواحد البوليلاين، كتبدا ببوليلاين ولكن كتبغي دير الكونتينيتي ديالو يكون ارك. بعض المرات كنحتاجو ملي كتديسيني شي حاجه اللي مثلا تروطوار كيجي هكا بوليلاين يا ابري كيولي ارك. دونك كدير ا اونطري فوالا كيعطيك لارك. ودابا بغيت نرجعو لين غندير ال اي اونطري فوالا غنعاود ندير ا اونطري باش نسد فوالا وغندير اونطري صافي ساليت. على التروطوار واخا عاود شويه ان توكا. كوا دوطخ برولونجي. دابا اجوستي هي لو فيت انك غادي تقطع واحد لوبجي واحد البوليلاين ديجا عندك او بيان سيركل ولا شي حاجه غير فحد واحد البلاصه. هنايا اجوستي غادي نكليكي على البوليلاين اللي عندي، غندير بوطون دروا، غادي نكليكي على دوك لي شوت اللي ما بغيتش وكنكون صافي راني اجوستيت. فوالا قلنا برولونجي باغ اكزومبل عندي واحد البوليلاين هنايا، بغيت هاد لي دو بوليلاين بغيت هاد لي دو بوليلاين يوصلوا ليا هاد لا ليميت. غادي ندير غنكليكي على برولونجي، غنكليكي على البوليلاين ديالي، غندير بوطون دروا، غنكليكي على لي زوبجي اللي بغيت انني اكستانداو على داك لو بوليلاين غيعطيهم ليا. فوالا
Quoi d'autre? Cercle. Voilà le cercle. Cercle تقدر تكليكي هنايا وتعطيه لي ديمونسيون. مثلا السيركل ديال جوج في الديامتر ديالها 1 ou bien الا بغيت ندير لا كوموند ديال السيركل بالكلافي غندير غير سي اونطري راني درت سيركل. داكوغ. ها دوطخ هنا ليليبس. هنا ليليبس باغ اكزومبل عندي هنايا واحد لا فوا وهنا اون اوتر فوا غندير هنايا فوالا ليليبس وكنديرو فيه المهم داك ليليبس على حسب لو بوزوان ديالك. الا استعملتي بالنسبه للفوا كتكتب هنايا شحال لارجور او بيان كوا دوطر. لا كوموند ديال كريي لو بلوك سواء غادي تكليكي برومييرمون لا كوموند وغادي دير choisir des objets pardon choisir des objets غادي تكليكي على لي زوبجي اللي عندك غادير بوطون droit اوكي باردون غادي دير لو نون ديال البلوك باغ اكزومبل نسميه سيركل اوكي فوالا ها هو راه ولا بلوك يعني تجمعوا في اوبجي واحد وملي كتقرا البروبريتي كتلقاه ريفيرونس دو بلوك باش نخرجوا البروبريتي باش نقراو اي اوبجي كاين عندنا راه كنكليكيو على هاد لا كوموند ديال بروبريتي لو فوالا سينو كدير كونترول ا اللي هي هادي. دونك هنايا كليكيت على الريفيرونس دو بلوك ها هو راه عطاني لو سين ديالو هنايا. ملي غنكليكي على بليزيور اوبجي راه غادي يعطيني شنو عندي دي بولي لاين عندي واحد ليليبس عندي 5 بوين عندي واحد الريفيرونس ديال البلوك. داكوغ. كوا دوطر بور ديبلوكي او بيان ديكومبوزي هاد لو بلوك اللي ديجا كرييت غادي نكليكي على لا كوموند ديال ديكومبوزي كليكي على لي زوبجي ديالي بوطون دروا ها هما ديكومبوزاو بليتو فوالا ولا كل اوبجي بوحدو. داكوغ. كوا دوطر هنايا كوبيور هاد الكوموند ديال كوبيور باغ اكزومبل بغيت نقطع غير هاد شويه حتى لهنا او بيان من هنا حتى لهنا. داكوغ كتعطيه الحد اللي بغيتي مثلا وكيقطعوا لك. بالنسبه للاشل راه حنا اللي كنتحكموا في الحوايج مثلا بغيت هاد لي زوبجي مثلا يكبروا غادي ندير لا كوموند غادي نسيليكسيوني لي زوبجي ديالي غنكليكي بوطون دروا غنعاود واحد الكليك في وسط دوك لي زوبجي اللي عندي غادي نكتب واحد المقدار اللي بغيت نكبر به مثلا 12 ها هما كبروا بغيت نعاود نصغر هاد لي زوبجي غادي نكليكي غادي نكتب 02 او بيان 01 فوالا. ليشيل فيه بزاف ديال لي تريك باغ اكزومبل عندي هذا الريكتانجل ياك je vais copier le même rectangle غادي نصغرو 02 باغ اكزومبل. دابا بغيت هاد الريكتانجل يكون ليا في نفس البلاصه غادي ندير une autre couleur différent باش يبان ليا لا ديفيرونس الا صغرتو بيان الا كبرتو. بون هاد الريكتانجل الكبير بغيت يولي ليا قد هذا وفي هاد البلاصه نيت دونك غادي نديبلاسي غنسيليكسيوني لوبجي ديالي نديبلاسي على واحد الريفيرونس يعني ميم بوين غادي تحطو فيها غادي نسيليكسيوني لوبجي ديالي بوطون دروا غادي نكليكي على نفس البوين اللي كيتشابهوا فيها غادي نكتب ار اونطري يعني غنعطيه واحد الريفيرونس ار اونطري غنكليكي على هاد لو بوين المشترك بيناتهم غنكليكي على بروميير بوين ديال هذا اللي بغيت نصغر غنجيبو حتى لهنا فوالا. داكوغ. هذا راه غادي نهبطو لتحت باش يبان لكم الخضر فوالا.